السلام عليكم، مرحبا بكم. معايا فتحي الصاعدي ديال لونغاج سي بروغراماسيون. اليوم غنطرقوا واحد النصون اللي جديد عاوتاني تايا عليكم واللي سميتو لا ريكورسيفيتي. لا ريكورسيفيتي كتعلق بلي فونكسيون، عندها علاقه غير بلي فونكسيون. دونك لا ريكورسيفيتي شنو هي؟ اون فونكسيون ريكيرسيف. اون فونكسيون ريكيرسيف هي واحد لا فونكسيون اللي كتعيط لراسها في قلبها، كتلقاها كتعيط لراسها. بحال دابا الا كانت لا فونكسيون بحال داك النهار سميتها الصوم، في الديسكريبسيون ديالها في قلبها كتلقى واحد لابيل، واحد لا فونكسيون الصوم مثلا تاع واحد العدد اخر مثلا، وعندها واحد الكونديسيون داري. نورمالمون لا فونكسيون ريكيرسيف كتميز بجوج حوايج خاصكم تعقلوا عليهم مزيان. اون كونديسيون داري فوقاش غادي نحبس، وفي قلبها كنعيط لا ميم فونكسيون، في قلبها كنعيط لراسها. هكا فهموها. دونك هاد جوج حوايج عقلوا عليهم مزيان. لا فونكسيون ريكيرسيف ابيل elle même il a une condition d'arrêt. Sinon ما عندهاش لا كونديسيون داري يسوغا اون فونكسيون ولا اون كومين بوكل انفيني، يعني عندها واحد البوكل اللي كتبقى تعريبيرتا انفينيمون. دونك البروغرام ديك الساعات كيتكولا ما كيخدمش. اسهل حاجه تقريبا في هذا اسهل اكزامبل، اسهل اكزامبل اللي يقدر يشرح لكم لا ريكورسيفيتي هو الفاكتوريال. تعرفوا الفاكتوريال اون سي كو فاكتوريال دو ان est égal factoriel de n moins 1 multiplié par n et que factoriel de 1 égale à 1. هنا الا لاحظتوا هذا الفاكتوريال اللي كنشوفوا هنايا فاكتوريال دو ان ياك. نورمالمون هنا فاكتوريال دو ان. دونك فاكتوريال دو ان ايكال فاكتوريال دو ان موان 1 مضروب في ان. الا اعتبرنا بان الفاكتوريال هو لا فونكسيون، اش كيساوي واحد الفونكسيون اخرى ديال الفاكتوريال نيت مضروبه في ان. دونك الا كانت عندك اون فونكسيون فاكتوريال فخاصك تعيط في قلبها الفونكسيون فاكتوريال ان موان 1 مضروب في الان. والكونديسيون داري ديالك اللي غيكون هو في لو كاين اللي كانت عندك ان ايتيغال 1 غتريتورني واحد ولا. المهم هذا هو المعنى. يعني هنا شنو عندك؟ هنايا كاين عندك جوج لي كونديسيون ديال لا ريكورسيفيتي كو لو فاكتوريال دو ان كيعيط لو فاكتوريال دو ان موان 1 والكونديسيون داري كو ان خاصها تكون سوبيريور ا 1. فهمتي؟ الا كانت عندك سميتو ان ايتيغال 1 خاصك تريتورني ديريكتومون لو 1. دونك هنا باش هذا غير باش تفهموا شنو هي لا ريكورسيفيتي وكيفاش غتكون لا فونكسيون ديالنا من بعد. نمسح هذا الشيء حيت ما الافضل نكتبو بيدينا. اوكي. انت مين انت ام ديكلاري ان اي برانتيف اونطري ان سكان اف. دخلنا داك الان ديالنا. هنايا لو فاكتوريال ديال ان كيساوي واحد لا فونكسيون فاكت دو ان. يعني انا دخلت مثلا 4 غادي تريتورني ليا 24. دونك هنا تكتب لي 4 هنا 24. علاش؟ لحقاش هنا كنعيط بان وهنا كنعيط بفاكتوريال دو ان اللي هو 4 الفاكتوريال ديالها هو 24. دونك دابا نكتبوا غير الكور ديال لا فونكسيون ريكيرسيف. اولا هنا خصنا نعرفوا تيب دو روتور راه باين لحقاش هنا كتخدم ديزونتي غيكون انت. لا فونكسيون كما سميتها في البروغرام بارسيبال فاكتوريال دو ان. شنو درت في قلبها؟ درت في قلبها ان اونتي. دونك غيكون انت ان مثلا حتى هو. هنايا غندير الديكلاراسيون. شنو قلنا؟ اف ان الا كانت ان سوبيريور ا 0 ا 1 ريتيرن شنو قلنا؟ شنو ريتيرنو؟ ريتيرن شنو قلنا؟ الا كانت ان سوبيريور ا 0 كنريتيرني الفاكتوريال ديال ان موان 1 مضروب في ان. غنريتيرنيو فاكت لا فونكسيون ديالنا نيت هي ديال موان 1 ملتيبليي بار ان. else كتعني else يعني عندك ان انفيريور و ايكال 1. دونك كتريتيرني واحد لحقاش الفاكتوريال دو 1 سي 1 ولا فاكتوريال دو 0 حتى هو سي 1. دونك هذه هي لا فونكسيون تيستيوها. ندخلو 4 رجعتنا 24. ندوزو دابا سميتو كيفاش كتخدم هاد لا فونكسيون هادي. فاش كتخدم هاد لا فونكسيون هادي كما درنا من قبل. ديما ملي كتيكزيكوتي البروغرام كيمشي هو لمين كيبدا كيكري واحد لاكاز ان كيوريجستري فيها كات هنايا، وهنا كيقرا لو فاكتوريال ديالاش دو كات ايكال واحد لو فاكت دو كات. هاد لو فاكت دو كات هنا ما كيفهمهاش، كيمشي كيقلب على فاكت فين كاينه لا ديسكريبسيون تاع هاد فاكت هادي فين كاينه كيلقاها الفوقها. فاكت اش كتعني؟ كيدخل هنا كيبدا اكزيكوتي هاد لي لين هادو. if n supérieur à 1 retourner دابا هو عيط بفاكت دوكات اللي هي 4. هي 4 دونك اف 4 اكبر من 1 غيرجع الفاكت دو 4 دو 4 ناقص 1 اللي هي 3 ملتيبليي فاش في 4.
وانسي دو سويت. احنا غنشوفوا كيفاش هادشي. دونك هذه هي الكور تاع لا فونكسيون ديالنا. دونك فاك دو 4 فاك دو 4 قلنا سوبيريور ا 1 اش غادي يدير؟ غيعيط الفاك دو 3 ملتيبليي فوا 4. عاوتاني ما كيفهمش شنو هي فاك دو 3، ما تيفهمهاش شي عيط، تيرجع يعيط لها فونكسيون الميم باش ببارامتر جديد اللي هو 3. تيدخل تلقى 3 كبر من الواحد، دونك ريتيرني ليا الفاكت دو 2 ملتيبليي فوا 3. عاوتاني ما تيفهمش شنو هي فاكت دو 2، كيرجع يقلب عليها الوغ كو 2 اي سوبيريور ا 1 هي ريتيرني ليا الفاكت دو 1 ملتيبليي فوا 2. دابا هنا اش كيدير؟ رجع عاوتاني هي مازال ما عرف شنو هي الفاكت دو ا، غيولي يعيط عاوتاني الفاكت دو ا الوغ كو ا اي ايكال ا 1. دونك ما بقاش محققه لا كونديسيون الاولى، غادي ترجع لي داك الفاكت دو ا ترجع لي الواحد. ودابا غنوليو نرجعوا في لو سونس انفيرس، كنا هابطين لتحت دابا نوليو طالعين للفوق، كنروتيريو دي فالور كي سون كونكري اللي صحاحين. دونك ابري شنو غتحيد داك الفاكت دو ان كتعوض بداك التيب دو روتور ديالها. لحقاش قلت لكم بانه داك التيب دو روتور هو الريزلطان تاع داك لا فونكسيون. دونك دابا فاكت كترومبلاسا بواحد، دونك واحد مضروبه في جوج هي جوج، دونك كتولي تطلع داك الفاك دو دو غترومبلاسا باش حتى هي بجوج، يعني بجوج 3 كتساوي 6. ابري عاوتاني 6 غتعوض فاك دو 3 غتطلع تعوض تولي عندك 6 مضروبه في 4، الوغ كو 6 مضروبه في 4 هي 24، وتولي تحيد من داك الفاك دو 4 لحقاش قلنا الريزلت ديالو هو 24 كترجع 24. وداك الشيء علاش البروغرام كيافيشي 24. نتمنى ان هادشي يكون واضح، وان شاء الله هاد لا نوسيون تاع لا ريكورسيفيتي راه مهمه بزاف، وتابعكم دائما في الحصص، ولا احتاجيتو شي حاجه ابري سولو. ومازال بزاف ديال لي زيكزامبل تاع لا ريكورسيفيتي، من ضمنهم تقدر تخدم لا فونكسيون تاع تخدمها في لي طابلو، واش تخدمها في هذا. تطلبوا منكم دائما ان فونكسيون ريكورسيف ان فونكسيون ايتيراتيف. وبالتوفيق. تيجي مريض انت.